يا اهلا بيكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده تالت فيديو معانا في من سلسله فيديوهات كورس الشموع الاحترافي ان شاء الله. في الفيديو اللي فات اتكلمنا عن اهم الادوات الاساسيه او الخامات الاساسيه اللي محتاجينها علشان نبدا مشروع الشموع، او لو عاوزين ان احنا نمارس هوايه في البيت. المرة دي بقى هنتكلم عن ازاي نعمل شمعة معطرة اللي هي بتتصب في الكوبايات بالتفصيل، بكل الاسرار والتفاصيل في صناعة الشمعة الاحترافية. طيب هنبدأ بايه؟ اهم حاجة واول حاجة في اي صناعة بتتعمل يدوية، ان احنا قبل ما نبدأ نجهز كل الادوات اللي احنا هنحتاجها حوالينا، علشان لما نيجي نشتغل يكون يعني بالنا رايق، مفيش اي توتر، مركزين وكل حاجة جنبنا عشان ما نتلهوكش او نتلبخ واحنا شغالين. فانا عملت كده، جمعت الشموع الخام اللي انا هحتاجها، الادوات اللي انا هحتاجها في صناعة الشمعة. تمام، ده اول خطوة. طيب نيجي ندخل بقى على تاني خطوة. تاني خطوة هحدد شكل الكوباية اللي انا عايزة اشتغل فيها، سواء اللي هو الشكل ده، او لو احنا هنبدأ في البداية بشكل البرطمانات زي ما احنا قلنا في الفيديو اللي قبل كده، بس انا هستخدم الشكل ده المرة دي اهو. طيب انا معايا اهوت الشكل، اعرف منين انا هحتاج قد ايه شمع يتصب علشان ما هقدرش معايا الشمع الخام. لما هاجي اسيح الكميه اللي انا محتاجاها بالظبط، وعشان كمان لما اجي اعمل نسبه العطر تكون نسبه العطر مناسبه لكميه الشمع اللي الكوبايه هتاخدها. طيب هعمل ايه؟ هاخد القالب اللي انا هستخدمه واحطه على الميزان. هقرب الميزان كده اهو، هفتح الميزان، او ان انا احط الاول احط القالب الاول، بعد كده افتح الميزان بحيث ان هو ما يدينيش اي وزن للقالب نفسه، انا عايزه وزن اللي هحطه جواه. بعرف ازاي؟ بجيب ميه واصب لحد المعيار اللي انا عايزاه، ومش لازم نملى الكوبايه الاخيره، يعني احنا بمزاجنا عايزين نملى الكوبايه الاخيره شمع تمام، عايزين نعمل نصها شمع تمام، انت يعني الحاجه اللي احنا عايزين نعملها في شكل الكوبايه. انا المره دي عادي بالنسبه لي، عايزه املى الكوبايه الاخيره، فالكوبايه الاخيره هنا جابت معايا تقريبا 60 جرام اهي، 60 جرام. يعني كده الشمعة ديت هتحتاج معايا 60 جرام شمعة. دي طريقتي في ان انا بعرف نسبة الشمعة اللي انا عايزاها. في ناس بتعاير بالرز، وفي ناس بتعاير بالمية. انا بفضل المية، ودايما طريقتي في صناعة الشموع. يبقى انا كده عرفت القالب ده هياخد معايا قد ايه، هياخد معايا 60 جرام شمعة. تمام كده، دي اول خطوة في ان احنا الاول لازم نعرف القالب بتاعنا بيحتاج قد ايه. طيب عرفنا القالب بيحتاج قد ايه. طيب هنحدد احنا عايزين الشمعة دي معطرة يعني بعطر ولا من غير عطر. في الاغلب الشموع اللي بتبقى في الكوبايات بتبقى معطرة، بتبقى اصلا الهدف الاساسي لشمع الكوبايات هو التعطير، فاحنا عايزينها بعطر. ايه هي نسبة العطر المثالية للشمعة؟ نسبة العطر المثالية للشمعة 10% من وزن الشمعة. تاني، النسبة المثالية للتعطير في الشموع 10% من وزن الشمعة. في ناس بتزود ل12%، في ناس بتنزل عن 10%، بس انا بحب الوسط، بيبقى 10% كويس جدا، ومجرباها كذا مرة والتعطير بتاعها بيبقى ممتاز. طيب لو انا عندي الكوبايه دي بتاخد 60 جرام شمعة، اعرف منين وزن العطر اللي هي محتاجاه؟ احنا قلنا وزن العطر هيبقى 10% من وزن الشمعة. طيب انا عندي هنا الشمعة اهوت 60 جرام، 60 في 10
اللي هو 10% بتاعة العطر على 100 هيطلع لي 6 جرام عطر. تمام كده؟ لحد كده تمام. يبقى احنا كده بنجيب وزن العطر من وزن الشمعة نفسها، بنضرب وزن الشمعة في 10% عطر على 100 بيطلع لنا 6 جرام عطر. يعني الشمعة ديت هتاخد معانا 6 جرام عطر. بننقص بقى ال6 جرام دول من وزن الشمعة الأساسي، هيطلع معانا 54 جرام شمعة. يبقى احنا كده في الشمعة دي عايزين 54 جرام شمع خام و6 جرام عطر. تمام لحد كده؟ يبقى احنا عرفنا وزن العطر اللي احنا محتاجينه. طيب ال54 جرام شمع دول هنستخدم فيهم شمع ايه؟ في تلات انواع للشمع المعطر. يا اما ال54 جرام شمع دول كلهم يبقوا نخيل، واحنا قلنا في الفيديو اللي فات ان احنا ممكن نعمل شمع كوبايات كامل بشمع النخيل من غير شمع صويا. يا اما ال54 جرام كلهم يبقوا شمع صويا. دي طريقة ودي طريقة، ودي ناجحة ودي ناجحة، والاتنين بيبقوا حلوين جدا. لكن في طريقة تانية، ان في ناس بتوازن ما بين شمع النخيل وشمع الصويا، بتجمع ما بينهم. طب لو انا مثلا عايزة اعمل ميكس ما بين شمع النخيل وشمع الصويا، النسبة بتكون عاملة ازاي؟ النسبة بتكون 20% نخيل والباقي بيبقى صويا. يعني لو انا عايزة اضيف نخيل للشمع، هقوم كاتبه بقى وزن الشمع معانا هنا بقى 54، هيبقى 54 في 20، ال20 دي اللي هي ال20% النخيل اللي انا عايزاه على 100، هيطلع لي تقريبا 11 جرام نخيل. يبقى انا كده معايا 6 جرام عطر، 11 جرام نخيل، اللي هيتبقى معانا 43 جرام صويا. يبقى كده الشمعة بتاعتي هتاخد 6 جرام عطر، 11 جرام نخيل، 43 جرام صويا. ده في حالة ان انا لو عايزة اعمل ميكس ما بين النخيل والصويا. لو انا مش عايزة اعمل الميكس، ممكن اعملهم كلهم نخيل، ممكن اعملهم كلهم صويا. انا المرة دي هعمل ايه؟ المرة دي هعمل معاكم الميكس ما بين النخيل وما بين الصويا، لان انا قبل كده عملت قبل كده شمعة كلها نخيل، هتلاقي الفيديو على القناة. احنا كده خلاص حضرنا الحسبة بتاعتنا وعرفنا ايه النسب اللي احنا محتاجينها. هنعمل ايه؟ قلنا اول حاجة 6 جرام عطر، هنقوم جايين هنا نكون يعني مخصصين حاجة نوزن فيها العطر. وطبعا الحاجات اللي بنستخدمها في الشموع ما بنستخدمهاش في اي حاجة تانية. هحطها برضو بنفس الطريقة. بعد ما احطها هفتح الميزان وهوزن معايا 6 جرام عطر. نقول بسم الله. دول كده 6 جرام عطر اهي. 6 جرام عطر. انا كده وزنت العطر وجهزته معايا برضو. طيب هحتاج ايه تاني؟ هحتاج 11 جرام نخيل. هحط كده وبعد ما احطها افتح. كده بالظبط 11 جرام نخيل. كده النخيل جاهز معانا. هنحتاج قد ايه صويا؟ هنحتاج 43 صويا. هنوزن كمان 43 جرام صويا. هنزود على 11 جرام دول لحد ما نوصل لوزن الشمع اللي احنا عايزينه. كده بالظبط 54 جرام
اللي هو وزن الشمع الكلي عبارة عن 11 جرام نخيل و43 صلب. يبقى انا كده جهزت الشمع الخام اللي انا محتاجاه، وجهزت العطر اللي انا محتاجاه، ومجهزه الكوبايه. طبعا الكوبايه قبل ما هصب فيها هكون مسحتها من الميه. كده الميزان شكرا، انا خلصتك، مش محتاجاه تاني في شغلنا. الكوبايه موجوده، الترمومتر موجود، الشمع الخام اللي انا محتاجاه موجود، العطر اللي انا محتاجاه موجود. ايه الخطوه اللي بعد كده؟ الخطوه اللي بعد كده تسييح الشمع. بنسيح الشمع ازاي؟ الشمع بيتسيح على حمام مائي. بجيب طبعا حلتين انا مكنش انا بستخدمهم وقدام عندي، حله بحط فيها ميه وبحطها على النار، وحله تانية اصغر منها بحط فيها الشمع الخام اللي انا عايزه اسيحه، وبحطهم على النار وبسيبهم يسيحوا تماما. عادي ممكن نسيح النوعين مع بعض في نفس الوقت، مفيش اي مشكله. فهروح على النار، هملى ديت ميه واستنى ان هي تسخن، وبعد كده هحط عليها الحله ديت وهسيح الشمع الخام وارجع لكم تاني. حطيت الشمع علشان يسيح على الشعله. طيب انا مع ما الشمع يسيح هجهز الكوبايه بتاعتي على الصب، وده برضو من ضمن يعني اساسيات الشغل، ان كل حاجه تكون جاهزه زي ما اتفقنا. فانا مع ما الشمع يسيح مش هفضل قاعده مستنيه، هجهز الكوبايه علشان تكون جاهزه معايا. هنجهز الكوبايه ازاي؟ انا وريتكم المره اللي فاتت نوعيه الفتيل ده، وقلت لكم ان هو يعني بيجي كده كامل على بعضه بنقص منه، بس انا المره دي هستخدم نوعيه الفتيل اللي هو بيكون جاي متشمع جاهز ده اهو. بس بنركب يا دوبك في القاعده اه ديت. طيب احنا لو ما عندناش ده اللي هو متشمع جاهز، وما عندناش اللي هو الفتيل القطني ده، بنشمعه ازاي؟ هوريكم دلوقتي بستخدمه ازاي وبشمعه ازاي بعد ما الشمع يسيح ان شاء الله. بس دلوقتي هستخدم معاكم اللي هو النوعيه ديت. طبعا الكوبايه ديت يعني هتبقى طويله قوي عليها، فانا هقصها كده بالنص وهدخل الفتيل كده في القاعدة اهي. بالشكل ده كده، واكون محضرة مسدس الشمع من اول ما بدأت ان هو يكون سخن، وهبدأ ان انا احط من تحت، وبسرعة هقوم لازقاه في الكوباية. وطبعا واحنا بنحاول نلزق الفتايل نوسطن الفتايل في المحيط بتاع الكوباية، بحيث ان هو تكون متوزعة صح، علشان لما الشمعة تيجي تسيح كويس، تسيح صح، ما تكونش فيه حتة بتسيح اكتر من الناحية التانية. ده اول واحد. هركب التاني بنفس الطريقة كده، بدخله وبتنيه، وبجيب مسدس الشمع اهو. في فتايل بتتباع جاهزة بالقاعدة بتاعتها اللي بتلزق، بس انا ما جبتهاش قبل كده وما استخدمتهاش، انا بستخدم على طول النوع ده، وحاسه ان ده افضل. يعني انا كده بستخدم مسدس الشمع في كل حاجه، فهو يعني موجود عندي كده. الكوبايه بتاعتنا جاهزه للاستخدام للصب. هجيب بقى الشمع بعد ما ساح واجيلكوا تاني. خلاص كده انا سيحت كميه الشمع اللي انا محتاجاها اهي تمام. ايه الخطوه اللي عليها الدور دلوقتي؟ ان انا هجيب الترمومتر وافتحه وهقيس درجه حراره الشمع. ايه، ما ينفعش بعد ما نسيح الشمع نحط العطر على طول، لازم يوصل لدرجه حراره
70 او 65. فانا بفضل اتابع درجة حرارة الشمع لحد ما يوصل للدرجة اللي انا عاوزاها اللي هي 70 درجة. كده تمام، هو توصل معايا ل 63 ودي برضو تعتبر درجة مناسبة. فهجيب العطر وابدأ ان انا اخلطه بالشمع بالراحة جدا، بسم الله اهو، واقلب كويس جدا جدا جدا. الخطوة دي مهمة جدا، ان انا اخلط العطر في الشمع كويس جدا. خلاص انا كده خلطت العطر. هجيب بقى الكوبايه اللي انا كنت مجهزاها وبالراحه جدا جدا ابدا اصب. طب ليه بالراحه؟ علشان ما يتكونش اي فقاعات في الشمع. بسم الله. بس كده انا صبيت الشمعة اهي، صبيت الشمعة. هسيبها تبرد براحتها خالص وارجع لكم تاني. ورجعنا تاني بعد ما الشمعة نشفت تماما اهيت. طيب لحد كده الشمعة يعتبر خلصت. اللي ناقص بس ان احنا هنجيب مقص ونقصر الفتيل بالشكل ده كده اهو. قصرنا الفتيل اهوت. لحد كده الشمعة يعتبر خلاص كده خلصت. يعني احنا ممكن نقوم مغطين الشمعة وشكرا كده خلصت. بس في خطوة بتبقى اختيارية اللي هي التزيين، والتزيين ملوش قاعدة نهائي. يعني كل واحد وذوقه، كل واحد وفكرته، كل واحد وابداعه. بتشوفي فكرة بتطبقيها، بيجي في دماغك فكرة عايزة تجربيها، ده ملهوش قاعدة تماما. انا مش هكتفي بكده المرة دي، انا هوريكم اسلوب تزيين بسيط خالص. لو احنا يعني مفيش حاجات تزيين كتير، مجرد مثلا جليتر ولون وخلاص. فهجرب معاكم فكرة جديدة انا اول مرة اعملها، وهنشوف نتيجتها مع بعض دلوقتي. هعمل ايه؟ هجيب اللون ده لون احمر اهوت، وهبدأ ان انا انزل كده على وش الشمع كده. ومعايا لون بنفسج اهو، برضو هجيب حاجة بسيطة اهو، وهبدأ ان انا برضو انزل على وش الشمع. هي ديت يعني ايه، تجربة كده للتزيين. انا ما جربتهاش قبل كده، بس قلت اجربها معاكم، وان انا اوصل لكم فكرة انه التزيين يعني ملوش قاعدة. الفكرة اللي بتيجي في دماغك جربيها وخلاص، مفيش اي حاجة تانية. وشوية جليتر اهو كده تمام. وهجيب الشعلة افتحها
اهي على هادي خالص اهيت. وهبدأ ان انا اسيح اللون اللي انا حطيته. هبدأ ابعد طبعا، اخد بالي ان انا بعيد عن الفتيل عشان ما يفتحش معايا. سيحت اللون اللي انا حطيته بالشمع وهحركه كده، اسيح كمان حبة. كده كويس كده، بس بقت بالشكل ده. مش عارفه هي واضحه معاكم اهي، بقت اللي هي شبه شكل المجره والحاجات دي. مش عارفه هي واضحه معاكم ولا لا. لما خلاص الشمعة نشفت معايا، فاضل اخر خطوة واهم خطوة. طيب ايه هي اهم خطوة؟ ان احنا هنغطيها بالغطا بتاعها، وهيجي دور الاسترتش رول اللي انا قلت لكم عنه المرة اللي فاتت بتاع التعتيق. يعني ايه تعتيق الشمعة؟ يعني ان احنا بنلفها بالاسترتش رول ده، بنلفها كويس جدا بالاسترتش رول ده، ونحطها في مكان ضلمة ومقفول لمدة اسبوع. ليه؟ علشان العطر يمسك فيها، زي كأنك بتعتقي ازازة عطر، العطر يتعتق فيها كويس جدا ويمسك فيها كويس جدا. وبعد كده بعد اسبوع نبدأ نفتحها ونشغلها. ده يعني من اهم خطوات صناعة الشموع التعتيق. لازم الشمعة تتعتق قبل الاستخدام. فاحنا دلوقتي هنقوم فاتحين الاسترتش رول ده كده، وهنبدأ ان احنا نغلف الشمعة كويس جدا جدا جدا. انا طبعا البتاع ده بيعكسني في الشغل، بس تمام. نلفها كده كويس جدا اهي. هنقص بقى بس كده، ونلفها نكمل لف. اي شمعة معطرة لازم تمر بالمرحلة دي، لازم تتعتق كويس جدا اهو. ده بقى شكلها اهو كده. احنا لفينها. الدور دلوقتي على ان احنا هنقوم واخدينها حاطينها في مكان ضلمة مقفول لمدة اسبوع كامل. ده من اهم خطوات صناعة الشمعة. وكده يعتبر الشمعة خلصت. في كام معلومة في الاخر حابة اوضحها في استخدام الشمعة واحنا بنستخدمها، بالذات شموع الكوبايات. اول حاجة واحنا بنستخدم الشمعة، لما نيجي نفتح الشمعة ما ينفعش نقفل الشمعة الا لما السطح الاعلى للشمعة كله يسيح، يبقى كل السطح الاعلى للشمعة سايح، وبعدين نطفيها. لكن احنا لو سيحنا مثلا دايرتين كده حوالين الفتيل وطفينا الشمعة كده هتبدأ تتقعر لتحت وما تسيحش كل السطح بتاعها. فلازم لما نشغل الشمعة المعطرة نسيبها لما السطح الأعلى كله يسيح، بعد كده نطفيها. طيب هنطفيها ازاي؟ هنطفيها بالغطا، مش هنهف كده في الفتيل، لا، هنمسك الغطا ونقفل الشمعة. وبرضو لما نقفلها نستنى عليها شوية لما الشمع يهدى، وبعدين نمسكها ونعينها برضو في مكان مغلق
ضلمة علشان العطر يفضل موجود فيها لما نيجي نستخدمها مرة تانية تعطر لنا المكان بنفس الجودة بالظبط. دي كانت يعني خطوتين مهمين برضو في الاستخدام، حبيت اعرفكم عنها. او من ضمن الخطوات برضو انه الشمعة شغالة ما ينفعش نمسكها نهزها، لان ده بيأذي الفتيل وبيخلي الفتيل ما يشتغلش بشكل كويس. وبس كده احنا خلصنا شمع الكوبايات مع بعض. اتمنى يا رب يكون الفيديو شامل كل المعلومات اللي كنتوا محتاجينها. لو عندكم اي تعليق او اي سؤال اكتبوه لي في الكومنتات. اشوفكم مرة تانية، مع السلامة.